Voilà. Alors, la séance d'aujourd'hui, on va voir les requêtes sur plusieurs tables liées et conjointures. Et aussi les requêtes sur plusieurs tables liées avec jointure externe. Donc, je commence tout d'abord par les requêtes sur plusieurs tables liées et conjointures. La définition. Les tables ou les requêtes utilisées dans la source sont nécessairement reliées. إذا الشرط الأول كما قلنا يعني خاص هذوك لي طابل اللي غتستعمل في لا سورس ديال لا روكيت خاصهم يكونوا اوبليغاتوارمون غوليي يعني لي طابل ديالك خص يكونوا درتي لهم ديجا لا غولاسيون في لاكسيس. المساله الثانيه dans une équijointure seuls sont affichés les enregistrements qui présentent une valeur de clé égale entre les tables. شنو معنى ديال هذه الهضره؟ دونك ملي تنقولوا ايكويجوانتور يعني هذيك لا جوانتور او هذيك لا ليزون تتكون ايكيفالونت. ما معنى جوانتور ما بين لي طابل ايكيفالونت اللي هي سميناها ايكويجوانتور؟ المعنى ديالها يعني شكون اللي غادي تافيشا لك ملي غادي دير ليكزيكسيون ديال لا روكيت؟ اش غيتافيشا لك؟ غيتافيشا لك سلمون لي زونجسترمون اللي كاينين في لي طابل بيان سور كي بريزونت ان valeur de clé égale entre les tables. بمعنى انا نشرح لكم بيان سور هادشي في يعني في لا باز دو دوني ديالنا ديال لاكسيس باش نفهموا هذا المعنى هذا. عاد من بعد ندوزو نشوفوا ليكزامبل اللي غادي نديرو الاول. دونك on va expliquer بعدا اشنو كنقصدوا بيان سور بهاد ليكوي جوانتور. دونك je me déplace في le partage bien sûr vers la base de données. Donc vous voyez bien sûr قدامكم دابا لا باز دو دوني ديجا خدمنا عليها. غادي نذكركم بيان سور في لي غولاسيون. فوالا دونك هنا عندنا لي طابل اللي كنا خدمنا ديجا اللي هما طابل كليون كوموند لين كوموند برودوي اي فورنيسور كي سون اون غولاسيون. واش هاد الغولاسيون واش من نوع ايكويجوانتير وي او نو؟ الجواب قلنا هو ان خاص الغولاسيون يكون اونتر دي كلي ايغو. يعني هنا لا كلي بريمير شنو هي في هاد لا طابل كليون؟ هي النيميرو دو كليون. مع من ملي هاد النيميرو دو كليون في لا طابل كوموند ملي مع نفس لا كلي اللي هي النيميرو دو كليون. اذا لاحظوا لي هنا لي كلي سون ايغو في لي دو تابل نيميرو دو كليون numéro de client. OK. Numéro de client, numéro de client. Et ici, on a dans la table ligne commande produit, on a numéro de produit, numéro de produit. Et dans les clés là, ils sont égaux. On a ما بين produit au fournisseur, يعني la liaison هذه دارت ما بين numéro de fournisseur et ici numéro de fournisseur. إذا les clés sont égaux. إذا هذا هو المعنى ديال لي كويجوانتيو. بمعنى ان هاد لي طابل ديالي كاملين ils sont liés avec des relations de type équijointure. المعنى ديال équijointure يعني ما يمكنش مثلا هنا هذا مثلا نيميرو دو برودوي ملي مع نيميرو دو فورنيسور. هنا ما غاديش نقولوا équijointure. اذا خاص يكون نفس الكلي بيان سور ما بين لي دو طابل اللي هما اون ليزون. تنظن واضح المعنى ديال l'équijointure. اوكي نرجعوا دابا نشوفوا يعني السؤال الاول لا كيسيون الاولى اللي غنحاولوا نديروها la requête sur plusieurs tables avec équijointure. Alors je me déplace bien sûr vers le document ديالنا اللي فيه les questions. La question الاولى avec client et commande. اذا لاحظ دابا هنا ما غاديش نخدموا على طابل وحده، دابا غنخدموا على جوج ديال لي طابل. اذا حنا دابا راه في مساله ديال بليزيور طابل لي دونك سوا جوج ولا ثلاثه ولا اربعه ولا خمسه، يعني كتخدم على عدد ديال لي طابل اللي هو اكثر من واحد. اذا حنا بالنسبه لهاد لاروكات لاحظوا غنخدموا على جوج ديال لي طابل يعني كليون اي كوموند.
avec client et commande. Liste, اشنو مطلوب؟ La liste des numéros de commande et date avec nom des clients classés. هادشي اللي مطلوب في لا روكيت. اوكي، يعني عرفت لي طابل اللي غنخدم عليهم، غنخدم على كليون كوموند. اشنا هما لي شون اللي غادي نخرج؟ قالوا لي غادي تحط نيميرو دو كليون، نيميرو دو كوموند. فين كاين نيميرو دو كوموند؟ كاين في لا طابل كوموند. اي دات يعني سي لا دات دو كوموند. فين كاينه لا دات دو كوموند؟ كاينه توجور في لا طابل كوموند افيك نون دي كليون. فين كاينين لي نون دي كليون؟ ما كاينينش في لا طابل كوموند، كاينين فين؟ في لا طابل كليون. هذا علاش يعني غادي نجيبوا لي دو طابل كليون اي كوموند، لان لي شون اللي غادي نديروا في لا سورتي، les deux champs de la sortie sont les deux champs de la sortie sont bien sûr يعني de différentes tables. Et donc شنو اللي مطلوب؟ ان نافيشي هاد لي شون غير نيميرو ولا دات ديال الكوموند ولو نون ديال الكليون، ولو نون ديال الكليون قالوا لي يكون كلاسي. ما معنى كلاسي؟ راه كنا ديجا شفنا في الحصه اللي فاتت، يعني هذوك اللي تنديروا لو تري كرواسون ou دي كرواسون على لو نون ديال لو كليون. Ok, je vais dire l'exercice vite fait. Donc, partager la base de données. Voilà. Alors, je ferme donc les relations. On a home. غادي نمشيو باش نكريو bien sûr une nouvelle requête. قلنا باش نعم. Oui, mademoiselle. هاجر. كتمشي لي الكونيكسيون. وي، وشنو غادي نديرو حنايا دوك؟ المشكل عندك انت، عندك المشكل انت. حاولي دونك الا ما تشداتش لك حقيت حاولي، الا ما تشداتش لك دونك راه كما قلت لكم رانا بريباريت لكم لي دو سيونس اللي فاتوا، غادي نلوحهم لكم كاع واحد شويه، واحد الساعه ولا هذا نكملوا ان شاء الله نلوحهم لكم. وهذا الكور تا هو راه اوني اون تران دونجيستري حتى هو نفس الشيء. الا ما استطعتيش مادموزيل انك تلتحقي بنا راه ابخي دونك جي في غنلوح لكم ان شاء الله هاد لا سيونس كامله. قلنا غادي نمشيو لو منيو كريي بوي كرياسيون دو روكيت. فوالا دونك يعطينا كما العاده بيان سور هاد لو منيو. اوكي، هاد لو منيو شنو غادي نختاروا؟ غنختاروا لا طابل كليون اي لا طابل كوموند. اذا غادي ندير كليون اجوتي ومن بعد نكليكي على كوموند اجوتي، لان غادي نخدم على هاد لي دو طابل. وبيان سور هاد لي دو طابل كما كتشوفوا اي سون سون دي طابل اللي هما ديجا ليي بلي كوي جوانتور، نيميرو كليون مع نيميرو كليون. شنو هما لي شون اللي قالوا لي غتافيشي؟ قال لي بغينا نيميرو دو كوموند، اذا غندير على دوبل كليك باش تحط لي هنا. وقالوا لي بغينا لا دات دو كوموند، اذا نديرو دوبل كليك على لا دات دو كوموند. وقالوا لي بغينا لو نون ديال لو كليون، الا لو نون ديال الكليون غنجيبو من لا طابل كليون، نون دو كليون دوبل كليك حطينا لو نون ديال الكليون. هادو هما الثلاثه ديال لي شون اللي قالوا لي بغينا في لا سورتي. وقالوا لي بالنسبه لو نون ديال لو كليون بغيناه يكون يعني اون اوردر، يعني غنجيو لو تري في لا بارتي ديال لو نون كليون في لا لين تري هنا، وغادي نختار كرواسون و دي كرواسون. دونك يعني باش يكون عندي ان اوردر. صافي سي بون، هادشي اللي طلبوا لي. غادي نمشي ندير ليكزيكسيون اكزيكوتي. فوالا النتيجه عطاني بيان سور افيشا ليا كاع لي نيميرو دو كوموند، وافيشا ليا امتى دازو هاد لي كوموند، وافيشا ليا لي نون ديال لي كليون. شنو هو لافونتاج ديال ان روكيت سيغ بليزيور طابل؟ هو دابا وليتي كتقدر تعرف شكون هو الكليون ولا داك لا كوموند. يعني غير الا خدينا غير لا طابل كوموند بوحدو ما غنعرفوش شكون مول هذيك الكوموند. دابا غيمكن ليا نقرا مثلا بهجه، مسيو بهجه دوز لا كوموند رقم 6 امتى؟ ميركرودي لو 12 اوت 98. مسيو بهجه نيت هو نيت دوز ان نوتر كوموند، اش من رقم؟ لا كوموند رقم 4. اش من دات دوزها لو جودي 7 ماي 98. مسيو اولا مدام ولا بامبورت فارس دوز لا كوموند امتى؟ لو لاندي 9 اكسيتيرا. اش من الرقم ديال لا كوموند؟ سي لو نيميرو 7. اذا ولينا بهذه الطريقه منين خدينا لي زانفورماسيون من جوج ديال لي طابل اللي ولينا كنقادروا نعرفوا كما بحال هذا ليكزامبل عرفنا لا ليست ديال لي كليون كي باسي دي كوموند، وعرفنا كل كليون اش من نيميرو دو كوموند دوز واش من دات دوز فيه هذيك لا كوموند.
كنظن واضح. سي بيان دونك جي في فيرمي اونريجيستري لا روكيت وغادي نمشيو نديرو لا كيسيون اللي تابعه. دونك جي في بارطاجي توجور افيك فو بيان سور الفيش ديال لي كيسيون. دونك السؤال رقم جوج ايضا سيتادير لا ميم شوز، يعني فو فيت نلقاو هنا ايضا يعني كيقول لك نفس السؤال، يعني نفس السؤال بحال هذا، غير شنو فين كاين الاختلاف، غير قال لك بور لي كوموند انتيريور او 1798، يعني قال لك دير نفس السؤال، يعني نفس لي شون، نفس لي طابل اللي اختاريتي، نفس لي شون اللي غادي دير في لاسورتي، كلشي بحال ولكن قال لك حنا ما بغيناش لي كوموند كاملين، قال لك بين لي غير لي كوموند اللي دازو قبل من اونتيريور، يعني قبل من 1 شهر 7 98. اذا تو سامبلومون باش نديروا هذه العمليه كيخصنا نمشيو نديروا الفورماتات في الكريتير، ودائما عقلوا عليها مساله مهمه في الكريتير الا بغيتك تكتبوا ان دات اوبليغاتوار لا دات كديروها اونتر دي دياز. جو ريبيت، يعني ان دات اللي كنديروا دائما في لا زون دو كريتير في لا روكيت كيخصنا نديروها اونتر دياز. كنا شفنا بان ان شان دو كاركتير كنديروها اونتر غيومي، او بالنسبه لي دات عقلوا عليها دابا تزادتكم جديده هذه، لي دات كنديروها اونتر لي دياز. اذا شكون هما لي كليون اللي دوزو دي كوموند قبل من 1 شهر 7 98، يعني غنديروا اصغر من، يعني انفيريور او لا انتيريور هي انفيريور ا لو او 1 7 98. اوكي نمشيو نديروا ليكزامبل ديالنا. دونك جو في بارطاجي افيك فو بيان سور لا باز دو دوني. فوالا دونك نمشيو للموني كريي كما قلنا، من بعد تنختاروا كرياسيون دو روكيت، تعطيني بيان سور هنا لي طابل اللي ديجا عندي في لا باز دو دوني. شنو هما لي طابل غنخدم عليهم بيان سور كما قلنا لا ميم شوز، يعني غناخذ كليون وغناخذ كوموند اي جو فيرم. شنو هما لي شون اللي غنخدموا عليهم؟ غادي نخدم على نيميرو دو كوموند وعلى لا دات دو كوموند من لا طابل كوموند، وغادي نخدم على لو نون كليون من لا طابل كليون. هنا بيان سور ما غاديش ندير دونك نديرو تري اوردوني لان قال لك نفس السؤال، اذا غنديرو ان تري كرواسون هنا دونك بحال عاودنا لا روكيت اللي درنا قبيله. شنو غنزيدو عليها دابا؟ غنجيو لا لين الكولون باردون لا كولون دات كوموند وغنجيو اكزاكتومون في لا لين كريتير، يعني هنا اذا الكريتير ديال لا دات دو كوموند وغنديرو انفيريور ا كما قلت لكم ان دات كنديروها اونتر دياز انفيريور 1 7 1998 ونسدو دياز بيان سور. فوالا دونك كيما شفتوا درت يعني في لا لين كريتير انفيريور او 1 7 98 درتها اونتر دياز لان سيتين دات، والشيء الاخر خليت نفس كما درنا في لا كيسيون بريسيدونت. فوالا اكزيكوتي، نمشيو لاكزيكوتي هنا نشوفوا النتيجه. لاحظوا دابا كاع هاد لي دات اللي عطاني هنا غتلاحظوا بانهم كلهم صغار من 1 بشهر 7، صغار من 1 بشهر 7 98. هذه دازت في شهر 5 7 في شهر 5، هذه دازت في شهر 2، هذه دازت في شهر 5، هذه دازت في شهر 1، هذه دازت في شهر 5. اذا هاد لي دات كلهم دوك صغار من شهر 7 كلهم في لاني 98. بيان سور افيشيت يعني شكون اللي دوزوا هاد لي كوموند. كاين مثلا مسيو بهجه دوز ان كوموند اللي هي قبل من شهر 7، يعني دوزها في 7 في لو 7 ماي bien sûr 1998. Bien sûr, aussi la commande numéro 4. Faris, c'est la même chose, 12, bien sûr, une commande jeudi 12 février 2009, il y a la commande numéro 2, et ainsi de suite. Voilà, donc on a bien sûr exécuté notre requête. Donc, nous allons fermer la requête après pour enregistrer la requête le nom requête 19. Bien sûr, les requêtes d'Eurika qui sont enregistrées. OK. Donc, on dit oui. يعني اوكي غتسجل بلو نون روكيت 19 اوكي. دونك الا بغيتي ترجع ليها او لا بغيتي تعاود تشوفها مره اخرى يسيفي تو سامبلومون تقلب عليها هنا روكيت 19 دير عليها دوبل كليك فوالا وكتعطيك النتيجه مباشره.
او ممكن بغيتي تعدل فيها يعني دير فيها ان موديفيكاسيون غادي تجي فوقها وغدير بوطون دروا وكدير مود كرياسيون. هنا غادي ترجع للاصل وممكن مثلا تقدر دير التعديل اللي بغيتي دير لا موديفيكاسيون وتعاود اكزيكوتي من جديد. اوكي دونك نرجعوا للدوكيمون ديالنا bien sûr. Donc je vais partager avec vous toujours bien sûr fiche question. La question numéro 3. Avec commande ligne commande et produit. اذا دابا حدوا لي هما بانني غادي نخدم على 3 ديال لي طابل. اذا انا باقي في النطاق دائما ديال الروكات sur plusieurs tables liées avec les conjointures. Donc je vais utiliser في هاد la question la table commande, ligne commande et la table produit. Donc 3 tables. شنو مطلوب ندير على هذه 3 tables؟ شنو هي لا روكات اللي مطلوب ندير؟ قالوا لي composition des commandes avec quantité. يعني afficher la composition des commandes avec quantité. يعني en affichant la quantité ديال كل commande. اوكي دونك هنا المساله ديال ما محدينش ليا هما هنا لي الشون اللي انا غنختار من كل طابل، ولكن انت دائما خصك تختار لي الشون على حساب لافيشاج. كيفاش غادي نافيشي انا لا كومبوزيسيون ديال لي كوموند؟ يعني افيك افيشاج ديال لي كونتيتي. الكونتيتي فين كاينه؟ الكونتيتي كاينه في لا طابل لين كوموند. اذا اش غناخذ من لا طابل لين كوموند؟ غناخذ منه هاد الكونتيتي. مزيان. لا كومبوزيسيون ديال لي كوموند يعني لا كوموند شنو اللي مهم فيها؟ نعرف لو نيميرو ديالها ولا دات. يعني اش من رقم هذيك لا كوموند، اش من نيميرو عندها، واش من دات دازت. ملي غناخذ هاد المعلومات اللي كيتعلقوا بلا كوموند غناخذهم من لا طابل كوموند اللي هما النيميرو دو كوموند ولا دات دو كوموند ديال هذيك لا كوموند. بيان سور اش فيها دي برودوي. شنو السميه ديال هذوك لو برودوي؟ السميه ديال البرودوي هي اللي كنا درناها في لا طابل، سمينا ديزينياسيون. ديال الديزينياسيون هو لو نون ديال البرودوي. هذيك ديزينياسيون ملي غناخذوها من لا طابل برودوي. اذا كنظن هنا يعني كتحاول غير تحلل منطقيا شنو هما لي شون اللي غادي تاخذ من كل طابل باش يمكن لك تجاوب على لا روكيت اللي عاطينك. واخا نمشيو نديرو السؤال ديالنا. دونك je me déplace bien sûr. Je vais partager avec vous bien sûr toujours la base de données ديالنا اللي حنا كنخدموا عليها l'exercice. Voilà, donc je vais créer une nouvelle requête. Vous voyez ici, donc je vais choisir ici la table commande, la table ligne commande et la table produit. Je ferme. D'ailleurs, les 3 tables ils sont liés. C'est bon. إذا عندي الأمور مزيان. كون كان شي واحد فيهم ما مليش ما يمكنش ليا ندير هاد لا روكيت، لأن الشرط قلنا باش تكون يعني une roquette sur plusieurs tables liées avec l'équijointure. الشرط هو أنها تكون une équijointure يعني liaison équijointure entre les différents tables de votre base de données. دونك قلنا اشنو غنختاروا من لا طابل كوموند. دونك بقات ليا دونك عطاني ان ميساج. Je vais partager avec vous هذا الميساج باش تشوفوه. imprimer écran. Je vais partager شنو الميساج اللي عطاني دابا. عطاني 10 minutes. Alors partage. OK. Coller. Je partage. Voilà. Vous voyez شفتوا؟ Alors هنا nouveau partage. Voilà. Alors vous voyez donc le message اللي خرج ليا. دونك هنا vous manquez de temps. دونك بقات ليا 10 ديال الدقائق لان غادي نوصلوا 40 دقيقه. اذا انا باش نديروا دونك انا غادي نكمل غنعاود ندير معكم ريونيون واحده اخرى مباشره. يعني غدوز هاد 10 دقائق راه غادي تقطع الكونيكسيون. غادي ماشي غتقطع الكونيكسيون بيان سور غادي يسدوا لينا لا سيسيون من بعد 10 دقائق من دابا مباشره. نتوما ما تمشيوش لانني غنعاود نبروغرامي نوتر سيونس مباشره من وراها يعني 5 مينوت كاع من وراها غنعاود نلونسي واحده اخرى باش نكملوا لان ضيعنا شويه ديال الوقت في لو ديبي. اذا غادي نضطر باش نزيد مازال
نوتر سيونس مباشره من بعد هذه. اذا لا تقطعت لكم ما تمشيوش صافي، كنظن واضح. سمعتوني كاملين بقاو، لان مباشره 5 مينوت ابري غسيروا للجروب، رانا غادي نقول لكم غنبداو في الواتساب صافي، ودخلوا عاوتاني بنفس الطريقه. دونك نمشيو نكملوا. دونك نرجع للبارطاج ديال لا باز دو دوني ديالي. فوالا دونك جو فيرم. الوغ قلنا اشنو غناخذوا من لا طابل كوموند. لا طابل كوموند غادي ناخذوا منه نيميرو دو كوموند ولا دات دو كوموند. هادو هما اللي مهمين في لا طابل كوموند. نيميرو دو كوموند اش من نيميرو عندها واش من دات دازت هذيك لا كوموند. غنمشي مباشره. اتونسيون غادي ندير واحد لا رومارك تري امبورطونت اللي خصكم تعقلوه عليها مزيان. راه دائما ملي كتخدم على ان روكيت على بليزيور طابل، راه ما يمكنش تبدا تختار دي الشون من هنا وتنقز تاخذ هنا عاد ترجع لهنا. خاصك تحترم دائما هذيك الغولاسيون، يعني سواء بديتي من هنا ولا من هنا، يعني دائما غتاخذ لا طابل الاولى خذ منها داك الشيء اللي بغيتي، دوز لا طابل اللي لاصقه معاها خذ منها حتى هي ان شون ولا جوج ولا شوف هذاك الشيء اللي بغيتي تاخذ وعاد دوز لا طابل الاخرى. او لا العكس، الا كنتي بديتي من هذا الشيء خديتي لو شون مثلا ديزينياسيون من البرودوي تبع خذ مثلا الكونتيتي من لين كوموند عاد جي خذ مثلا هادو. اذا دائما ما خصناش نقزوا، فهمنا؟ يعني خصنا نحترموا هذيك الغولاسيون كما عندنا افيشي. كنظن واضحه هاد لا رومارك. دونك خديت انا من لا طابل كوموند، خديت منها نيميرو دو كوموند الى دات دو كوموند. غنمشي لا لين كوموند. اشنو قالوا لي هما؟ لا كونتيتي. اذا ناخذ لا كونتيتي ديال اش؟ لا كونتيتي في لا طابل برودوي ديال ديزينياسيون، يعني ديزينياسيون هو الاسم ديال لو برودوي باش نعرف شكون هو اش من برودوي. كونتيتي ديال اش من برودوي. اذا غناخذ ديزينياسيون من البرودوي صافي سي بون. هادشي اللي مطلوب. نيكزيكوتي ونشوفوا كيفاش غنقراو لا روكيت ديالنا. اذا الا قلت لكم مثلا قراو لي هاد النتيجه اللي تعطاتنا في ليكزيكسيون ديال هاد لا روكيت، اش غتقول لي؟ غتقول لي لا كوموند رقم 1 اللي دازت لاندي 12 جانفي 98 فيها 4 ديالاش ديال لي كوان ا لتر. يعني هاد لا كوموند خدا فيها هاد السيد 4 ديال لي كوان ا لتر. غتقول لي لا كوموند رقم 2 رقم 2 لاحظوا كتعاود 2 مرات هنا. دازت جودي لو 12 فيفري 98. واش كان فيها؟ كانت فيها 2 ديال الحوايج، لان لاحظوا نفس لا دات نفس الرقم. اذا هاد السيد خدا 2 الحوايج. اش خدا؟ خدا 10 ديال لي ديسكات و30 طرومبون. وي فهمتوا كيفاش كنقراو لا روكيت ديالنا؟ يعني انت كما قلت لك خاصك يعني الا عرفتي كيفاش تختار هاد لي شون من لي طابل كتجيك لا ليكتور، يعني كتجيك لا ليكتور انه ليكتور اللي هي كوريكت يعني كتبان لك معلومه واضحه. تنجي كنقول لا كوموند رقم 3 امتى داز هاد لا كوموند، واش كان فيها لا كونتيتي ديال اش ديال، وكيعطيك بيان سور هنا لا ديزينياسيون ديال لو برودوي اللي كاين في هذاك اللي كاينه في هذاك يعني النيميرو دو كوموند. Voilà, donc je vais fermer et j'enregistre bien sûr la requête. Et on passe bien sûr, on passe bien sûr la question suivante. Ok, donc partage, nouveau partage avec donc, le document. La question numéro 4. avec toutes les tables. اذا هنا اش قالوا لي؟ استعمل لي طابل كاملين، كاع لي طابل اللي عندك في لاباز دو دوني كلهم avec toutes les tables. اشنو غندير على هاد لي توت لي طابل؟ شوف مزيان، قرا مزيان وفهم. ليست ديال اش؟ دي فورنيسور ديال من؟ ديال لي برودوي كوموندي بار كي؟ بار بهجه. اذا راه بان لي المعلومات، اذا خاصني غناخذ معلومات من لا طابل فورنيسور باش نافيشي شكون هما لي فورنيسور اللي كيبيعوا اشنو لو برودوي. اش غناخذ من لا طابل برودوي؟ الاسماء ديال لي برودوي اللي هما ديزينياسيون كوموندي. اذا اش غناخذ من لا طابل كوموند؟ نيميرو دو كوموند وامتى دازت هذيك لا كوموند، دات كوموند. بيان سور ما كاينه علاقه مع البهجه، مع بهجه اللي كاين في لا طابل كليون.
اذا لا طابل كليون ما غناخذش لي كليون كاملين، حدوا لي هما قالوا لي غير بوغ مسيو بهجه وحده. اذا غنمشي للكريتير في لا طابل كليون في لو نو وغادي ندير بهجه، وغادي ندير بيان سور لي كونتيتي ديال لي كوموند بيان سور اللي غناخذها من لا طابل لين كوموند. واضح السؤال؟ نعاود نقراه افيك توت لي طابل. دوني كوا لا ليست دي فورنيسور دي برودوي commandés par Beja. نمشي ندير لا روكيت. إذا je partage avec vous bien sûr la base de données. Voilà. Création de requête. قالوا لي شنو لي طابل اللي غناخذ؟ toutes les tables. إذا غندير client double clic commande double clic fournisseur double clic ligne commande double clic produit double clic puis je ferme. إذا حطيت بيان سي غنحاول نقادهم هنا باش يبانوا لي يعني في الترتيب اللي كاين فيهم. اوكي دونك نحاول نقادهم باش يبان لي الترتيب اللي كاين ديال لي طابل ديالي. دونك هذا هو الترتيب. كاين الكليون هو الاول تيتبعوا الكوموند لين كوموند البرودوي بي الفورنيسور. مزيان. اذا اش غناخذ من لا طابل كليون؟ قالوا لي خذ لو نون ديال الكليون ها هو. واش قالوا لي اش من كليون؟ واش لي نون كاملين؟ لا، قالوا لي دير البهجه. اذا غادي ندير في الكريتير تساوي انتر كيومي بهجه. فوالا مزيان. غندوز لا طابل كوموند. اش غناخذ منه؟ النيميرو دو كوموند ولا دات دو كوموند. نمشي للين كوموند. شنو اللي مهم هنا؟ هي لا كونتيتي ديال الكوموند. لا كونتيتي كوموند ديال بيان سور اش من برودوي، يعني ديزينياسيون ديال البرودوي. بغيتي دير حتى الثمن ديالو دير برينيتير ديالو، ماشي مهم لان مهم انا غنعرفها اش من برودوي اشنو السميه ديالو. بغيت نعرف حتى الثمن ممكن افيشي البرينيتير حتى هو من هنا. اوكي مي سي با امبورطون. نمشي للفورنيسور. اش قالوا لي؟ لا ليست ديال لي نون ديال الفورنيسور. اذا بغاو هما الاسماء ديال لي فورنيسور. اذا غناخذ هنا لو نون ديال الفورنيسور. اذا لاحظوا مشيت بالترتيب، مشيت بطابل طابل طابل حتى كملت، وخديت كل الشون اللي كيبان ليا اساسي باش يعطيني النتيجه مقروءه في لا روكات ديالي. ندير اكزيكيسيون اون فا فوار. لاحظوا بعد هاد لي دو كوموند اللي عطاني كلهم ديال بهجه بجوج. اذا لاحظوا ما عطانيش لي كليون كاملين، قال لي بهجه. دوز لا كوموند نيميرو 4 امتى؟ دوزها نهار الخميس 7 ماي 98. اش خدا فيها؟ خدا فيها 40 ديال اش؟ ديال لي زاجوندا. من عند من؟ من عند العباسي اي سي فخير. وفوي كيفاش كنقرا لا روكات. مسيو بهجه هو النيت. دوز لا كوموند نيميرو 6 امتى؟ ميركودي لو 12 اوت 98. اش خدا فيها؟ 5 ديال اش؟ ديال لي زورديناتور. من عند من؟ من عند مسيو باربي لو فورنيسور باربي. وفوي يعني الى درتو يعني لا روكيت ديالكم كوريكت، لا ليكتور كتجي بيان سور حتى هي كوريكت. اوكي alors donc je vais programmer une autre séance. je crois صافي يمكن مابقاش الوقت نخليوش حنا تيقطعوا علينا. alors je vais programmer cours donc هذا سي cours 5. je vais programmer cours 6 je répète كما قلنا d'ici 5 minutes. اوكي متفقين؟ دونك ممكن تهضروا كلكم